السلام عليكم خاوتنا كامل. شفنا هذا الفيديو وكامل تساءلنا ماذا أراد الرئيس بهذه الحركة. هذه الحركات خاوتنا باش نشرحوها مع بعض، على بالي بلي الأغلبية ما فهموش هذه الحركة، وكاين اللي فهمها غلطة وكاين اللي ما حوش يفهم، بصح الناس اللي حابة تفهم بإذن الله نفهموه. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. المهم خاوتنا قلنا حاب نشرح لكم هذه الحركة، الناس اللي حابة تفهم هكذا، اللي حابة تفهم هذه الحركة ماذا تعني لنا كجزائريين. حنا عندنا مثل في الجزائر يقول راسي وراسك ماشي في شاشية وحدة، ماشي في شاشية وحدة، وإنما الرئيس حب يلحق لنا رسالة ويقول لنا أن الحكومة والشعب الضعيف، يعني راح لهذاك الطفل الصغير الشعب الضعيف، أن الحكومة والشعب تاعها راسهم في شاشية وحدة، هكذا يمشي في الأسواق ويأكل الطعام. الرئيس من الشعب ويعرف الشعب وإنسان متواضع هكذا، والحمد لله وأدامه الله علينا ووفق الله ولاة أمورنا.